نبدأ فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. حبايب قلبي، عظم الله أجورنا وأجوركم بحلول شهر محرم الحرام. ونبدأ الفيديو بلبيك يا حسين. شلونكم حبايبي؟ شخباركم؟ هاي هنا علقنا الراية مالت ابو فاضل، وصراحة كلش عجبتني وعلقناها بالليل، وإن شاء الله تظل مرفرفة وعلى نهجهم إن شاء الله، وما نبطل عاداتنا للموت إن شاء الله. اشتريت اليوم ويانا فيديو المشتريات. اشتريت هذا الفستان ب18، وبي من هنا حزام همه. التصميم كلش عجبني، بس القماش لا والله. بصراحة التصميم كلش عجبني واشتريته مثل ما قلت لكم ب18. وهاي اشتريت هاي القطعة، خيطتها هنا يمنا بالمنطقة، اشتريتها من هذول الأهل العرباين البسطية، اشتريتها ب5 وخياطها ب5، صارت ب10. صراحة أنا ما أفضل ذن خياط، أكثر شي اشتري حاضر. ومثل ما تشوفون هيك قماشها مزرف و عجبتني واشتريتها. وهاي هنا اشتريت هاي الدشداشة لابني الوسطاني، ب10 لو ب8 تقريبا، ب8 يمكن لأن نسيتها. وهذا البودي همه اشتريته ب5 ويا بنطرون اسود، اشتريته ب10. احجونا انتم شنو هم تطلعون للمجالس؟ عندكم مجالس ببيتكم وتفضلون بالليل لو بالنهار تطلعون؟ أنا بصراحة أطلع بالليل لأن شوية الجو بارد وزوجي بالبيت، فما أخذ جهالي كلهم، أخلي 2 بالبيت و2 وياي، ومرات هم نتناوب. واشتريت هذا الشال ب1500، كلش عجبني وخفيف ومريح همه وبي لمعة. وهاي الدشداشة لابني هذا الصغير كلش، هسه توكم شفتوه بالفيديو، اجا قمز علي وانا جاي اصور، فما حذفت المقطع لان ما اقدر كل ساعة اصور وامسح واصور وامسح. بصراحة المونتاج كلش يتعب. واشتريتها هاي ب10 يمكن، اي ب10. وهذا الشال هم اشتريته ب3، شوفوا مثل ما تشوفون. أنا عندي شالات سود وعندي دشاديش من العام وفساتين همي، لأن هن هذه أنا ألبس حد فرحة الزهرة وأنزع، يعني الوفاة النبي. وأنتم هم هيجي تلبسون بس ال10 الأولى لو تبقون شهرين تلبسون؟ واحجونا شنو تطلعون للمجالس لا. واشتريت هذا التراك لبنتي ب5، اي على ما اعتقد ب5، هم عجبني. وعندها هي هم ملابس سود، عندها دشداشة وملابس مال طلعة همه، فاشتريت لها هاي. وإن شاء الله أنا بصراحة جهالي ما يلبسون ال40، بس ال10 الأولى. أنتم هم هيجي تلبسون جهالكم أسود؟ لأن أنا ما ناظرتهم هيجي حبا. وهاي رايتنا إن شاء الله تظل دوم مرفرفة بعز وسلام، وإن شاء الله نظل على نهج أهل البيت. شوف الراية تخبل. مع السلامة حبايبي.